Bon، السلام عليكم، سلام لكل انصار مولودية وهران، كاع اللي يبغوا فريق مولودية وهران من القلب، كاع اللي يدخل الستاد ولا ما يدخلش ال stade. Bon، السلام عليكم. باش نهضر اليوم على الوضعية اللي راه فيها مولودية وهران. رانا في ستادنا نخسرو، برا نخسرو. ما فهمتش، والله ما فهمت. زعما بدلوا لنا entraîneur، لقيتو كافاني ماشي مليح، جبنا لكم بوعلي، هذا بابا جاب لكم بوعلي، ها la même chose، في ستادك تخسر. الجمهور والله ما نستاهلوش، قسما بالله ما نستاهلوش جمهور كيما هذا كاع. في ستادك الاولى مع الموب قلنا بالك خرجنا من Coupe d'Algérie، premier tour، premier match برا في ستادنا premier match برا. ما فهمتش، قسما بالله ما فهمت. ماركو غير بينالتيات، غير بينالتي، في ستادك ماركي بينالتي. سطيف لعبت لنا deuxième équipe، deuxième équipe، ما لعب لا داغول ولا دلهم، ما لعبوش كاع، حتى واحد ما لعب، لعبوا ب deuxième équipe. 2-1 في ستاد، ماركي لك زوج بيوت ماشي بينالتيات. رانا نشوفو، اقسم بالله رانا نشوفو. جمهور مولودية وهران ماش قصدي تدخلوا، الشعب داير craquage، النو كتلتنا النو، وصلنا على ثلاثة tribunes باللعب، دخلنا ال virage، النو كتلتنا، شايرين ticket 25 mille باش نخسرو، نستاهلو ديك الخسارة. والله لا حرام، قسما بالله لا حرام عليكم. بابا راك جايب لنا جواره غير الشكيل، غير الشكيل، يا les sponsors يا الدراهم يا اللي سموه. جايب لنا لموشيه، لموشيه كما قال يلعب، لموشيه صايرة كبير، لموشيه يروح فاصا فاصا يقول عاود يولي. رانا نشوفو، رانا في وضعية والله لا ما عرفتش، قسما بالله ما عرفتش. ماركين ماركو بينالتي، كل ماتش ماركو بينالتي في ستاد تخسروا. مبقاش مولودية وهران، مبقاش، اقسم بالله ما بقاش مولودية كاع. 96 titre ما كانش، titre ما كانش 96. رب الكريم شاولا هذا سطيف من مورانا راه تدي les titres. لوزما عام جابوا جوار، داو دراهم، داو titre، لكن انا ما فهم، انا ما فهمتش حل، اقسم بالله ما فهمت. joueur بن يحيى يكمي الدخان، زعبيه شيش، كاع ما كانش واحد joueur valable في المولودية، ما كاع اللي كاع يتبدلوا، تعقنوا علينا. والله لا رانا نشوفوا، حرام عليكم، اقسم بالله لا حرام. انا بعد مرات، انا نهار ستيف مرات la grippe قعدتني، يعني virage ديك النو كاع فاتت علينا. حرام عليكم خويا، الشعب ديال craquage. علاش هذاك craquage؟ دينا احسن مناصرين كسموه. نشكر كسموه بالمناسبه، نشكر فرقه كاتالون والترا ليونيل، نشكرهم كاع. والله الحرام عليكم، قسما بالله الحرام عليكم. بابا بابا نوصل لك هذا ال message خويا، هاد الجوار اللي تجيبهم يلعبوا في مولديه، قبل ما يلعبوا بولا دخل على ستاد يلعب، بدا يقرا على مولديه، تاريخ تاع مولديه من 96، titre واحد ما ديناش، واحد titre واحد ما دينا. اين صابرين معاكم. نوصل لهاد الشعب نقول ما تزيدش تدخل للستاد، خاطر هاد الجواره ما يستاهلوش مناصرين كيما حنايا. انا اقسم بالله واحد من الناس ما نزيد ندخل للستاد، اقسم بالله واني نحلف قدام الكاميرا، اقسم بالله ما نزيد ندخل لل stade parce que هاد الجواره ما يستاهلوش. زكي صاحبي ما تعيطليش غدوه اخويا، قول لي ندخلو camp سياسي، ما ندخلش، انا ما ندخلش. كل واحد يقابل صوالحه اخويا، اللي خدام يروح يقابل صوالحه، نصلي الجمعة نروح الغابه، ما كاش انه اللي يقرا يروح يقرا قرايته. ما تدخلوش، ما تدخلوش، خاطر هاد الجواره ما يستاهلوش خويا، وربي وكيلكم. وش باين نقول لكم، جرجرنا، اقسم بالله من بعد نهار سطيف غادتني contre موب، بكيت طاشاور، بكيت نبكي، خاسرين Coupe d'Algérie premier tour، وتبالغ تربحوا ماتش تخسروا 4 في ستادكم. انا ما فهمتش، والله ما فهمت. مجرجرين انا وياسين بسعادة شونشون زاكي، مجرجرين virage، نو كاع فاتت علينا، نرجفو، خاسرين دراهم، ضيعت الوقت، 3 سوايع في ستاد، 3 سوايع حنا مريحين في ستاد. والله لا حرام عليكم، قسما بالله. بعد نتوما تخرجوا هكا حاطين ريسانكم، بعد الزعبيه في عليا باناميرا. انا متجرجر وقضتني la grippe. انا ماشي قضية زعما منها ولا عندي حب للفريق، راهي غايدتني، قسما بالله راهي غايدتني، اقسم بالله ما زلنا ندخل للسطاد. نوصل هاد ال message كاع مناصرين اللي راهم يشوفوا فيا، ما تزيدوش تدخلوا لل stade parce que هاد الجوار ما يستاهلوش. سطيف جايين déplacés خويا من سطيف، الله يبارك، نفرحوهم 2-1. خلعت انا، والله لا خلعت، اقسم بالله. ولعبوا جابوا ملعب دلهم، ملعب deuxième équipe، 2-1، حنا ماركي بينالتي وشعب فرحان، مازال قارعوا من الزعبيه يزيد يماركيكم. الله يجيب خير خويا، اقسم بالله. وكاع مولديه، شوف مولديه كي جباري، تقولوا جباري دايروا فيه، جباري خرج من راه جباري شاف بابا، بابا شاد ما دار والو، ما دار والو، ما دار والو. C'est vrai عامين في ال troisième كلاسينا trois، حنا ما خصناش نكلاس troisième ولا deuxième ولا لعبنا Coupe d'Afrique، ما خصناش، خصني les titres من 96 مازال ما ندو titre. وين رانا رايحين وين؟ السلام عليكم.